السلام عليكم. البونية والمشتى تخيط في المجلس التأسيسي وعباد مدمدمة يدخل حنا في السطح والرئيس ما فماش. تو هذه بلاد برسم، هذه بلاد رئيس دولة ما فماش، يغيب يغيب ويطلع لهم بعد لقد عثرت بغلة في العراق. يا ولدي تعثرنا احنا شعب كامل في تونس. انا عراق يرحم والديك، خلوا عراق، تونس شعب كامل الدعثر. انها تريد بهم اليسرى. تشبيك يا معلم؟ انا اتخذنا يا قيسون، رانا نحبوك وندافعوا عليك في الفيسبوك، وقيس سعيد قيس سعيد، وعباد خسرت بعضها على خاطرك. وبعد خويا ما فماش في الشابة، بلاد كاملة مدينة تحرقت وانت ما فماش، والمجلس داخل بعضه ومش تتخيط، والاخر عاملين له مسكين دم هابط، وسامي عبو دايخه وسب امه. تو هذوما كنت في قانون اللي هما قدوة للشعب، من سب لي امي والاخر ضربني ما سبيتلوش امه، وفضايح الاخرى سامية دايخه وسامية دايخه. شنو هذا يا frère؟ وينك يا رئيس الدولة؟ راهي اتخذت يرحم بوك، وينك؟ وبربي كي تطلع قول حاجة سمي بالاسماء بمسمياتها مسمياتها، قول هذا العمل، هذا العمل، هاو المشكل، هم اللي قاعدين يعطلوا. تطلع برسمك تقول ان البقرة السوداء عندما تكون خضراء فان المطر ينزل من الحشيش. هذه سيبنا يرحم والديك يوم البلاد.